السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مبروك عواشركم. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله سلو بنيدو، كيجي خطير، كيجي بنين بنيدو. نقول لكم مقادير. عندنا هنا كيلو ديال الجنجلان مغسول ومنقي محمر في الفران، هنا رابعه ديال الكاوكاو محمر في الفران، كيلو ديال اللوز محمر حتى هو في الفران بالقشور ديالو، هنا قبيصه ديال الملحة، هنا جوج كيسان ديال الزبدة العادية مذوبه، هنا كاس ديال العسل، هنايا نيدو. نيدو ها هو محمرة، درتو في المقله وحمرتو، ما محمرش غير صهرتو في 5 دقائق في المقله، غير تشوفوا طلع عليه ديك الصفوريه طفيو عليه. الا حمرتوه le goût ديالو ما غاديش يبقى، باش يبقى غير ديوه 5 دقائق وجيبوه باش يبقى le goût ديالو. هنا السكر glacé على حسب الحلاوة، وطحنا معاها المسكه الحرة، هنا القرفه معلقه كبيرة، الكوزه محكوكه، هنا حبه حلاوة والنافع 3 ديال المعالق كبار، هنا الكركاع حتى هو محمر، وهنا كيلو ديال force. force حمرته انا في الطنجره، ديروه في الكوكوت ولا في الطنجره، راه ما كاملش حتى 30 دقيقة كتحمر لكم في ساعة. درتو انا في الطنجره ثقيلة وتغربلوه. غادي تطحنوا اللوز بحال شكل بخانيني. دابا غنبدا نطحن بحال الاملو، يجي اللوز جاري شوية، كاوكاو حتى هو بحال شكل املو، الجنجلان حتى هو غطحنوه بحال شكل املو، الكركاع انايا حمرتو غنقطعو غير طريفات صغار، غادي هذا نديرو في التقاوت من الفوق. انا طحنت اللوز، طحنت الجنجلان، طحنت كاوكاو، كاوكاو طحنتو هذا بحال شكل بخانيني. دابا غنخلطو الخليط كامل. غنخلطو الجنجلان، نحطو الجنجلان ها هو تا هو بحال شكل بخانيني جنجلان. نديرو دقيق، درت كيلو ديال ال force هنا محمر، كيلو ومغربل، نديرو النافع، حبه حلاوة، كوزة حكيت وحده غندير غير نص، ما نديرهاش كلها، ها شوية، معلقه كبيرة القرفه. نيدو كيجي خطير بالنسمه، بنيدو في واحد النسمه زوينة. نخلطو السكر على حسب الحلاوة بغيتو، ضروري قبيصه الملح، معلقه، نص معلقه صغيرة الملح، هنا اللوز، انا خلطت سلو ها هويا، خلطته جا في كاس ونص. ديال الزبدة، وكاس ديال العسل غير نص فيه. ودابا غنديرو الكركاع محمرته وقطعته طريفات صغار. ونخلطو كلشي. راه جاو بنان، عجبكم جربوهم ان شاء الله. اللي باقي ما دارش تقاوت سلو. انا خلطته دابا مزيان، وديروا الحلاوة على حسابكم. كاين اللي كيبغي حلو، كاين اللي بغى ناقص شوية الحلاوة. درت انا زلافه ديال السكر كلاصي والكاس تاع العسل ناقص منه شوية.